بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض مكرونة بشاميل. هنا أنا هجهز اهو، حاطة طاسة كده فيها معلقتين سمنة، وهعمل ايه؟ هعصج اللحمة الأول، وهنا مولعة على حلة فيها مية للمكرونة، وهعمل هنا يا حبايب قلبي هعمل البشاميل بتاعي كده بتركايه. خليكم معايا عشان تعرفوا انا هعملها ازاي، وزي كانوا اهالينا وامهاتنا زمان كانوا بيعملوها كده. نخش مع بعض كده يا حبايبي، بس فضلا وليس امرا اشتركوا في القناه الاول وفعلوا زر الجرس عشان كل حاجه توصل لكم. هنا هننزل باللحمه، انا عندي ربع كيلو لحمه. انتوا عارفين انا ما بجيبش اللحمه الا رباع، يعني بجيبها رباع كده علشان ايه؟ تبقى موفره معايا. سيبها تاخد صدمه كده على النار، تتكرمل كده، وبعدين ايه هنشوف هننزل معاها بالمقادير بتاعتها والتتبيله والحاجه والبصل بعدين. بس فضلا وليس امرا كده يا حبايبي، اشتراك في القناه علشان كل حاجه توصل لكم. هنا يا حبايبي اللحمه فكت اهي، هنزل عليها كده وبصله كبيره متقطعه اهي، وهننزل كده بالتوابل بتاعتنا اللي هي عباره عن كمون، 7 بهارات، فلفل اسمر، ملح، بابريكا، رشه قرفه، سنه قرفه كده علشان ايه؟ علشان الطعم بتاعها، وننزل كده عليه نديها تقليبه ونسيبها كده ايه مع نفسيها، تشوح كده مع نفسها. الميه بتاعت سلق المكرونه غليت، هننزل كده عليها، ده نص كيلو مكرونه، ننزل عليها كده. طبعا الميه بتاعت المكرونه فيها ملح، واحنا نحاول يا حبايبي نظبط نفسنا بالملح بتاعنا. يعني المكرونه بتاع السلق فيها ملح، الميه فيها ملح، اللحمه فيها توابل فيها ملح برضو، العصاق يعني وانا بعمل البشاميل ببقى احط فيه توابل. نظبط نفسنا كده يا حبايبي عشان الاكل بتاعنا ما يكونش حادق. احنا هنا نقلنا المكرونه على العين الصغيره، وجينا بالعصاج على العين العاليه دي، وهننزل عليه العصاج بتاعنا. يعني ديت مكرونه بشاميل هتبقى اقتصاديه جدا وموفره جدا من الحاجات اللي هتحط فيها. ننزل عليها كده بجزرايه مبشوره اهي يا حبيب قلبي عشان نزود بيها، وهننزل كمان بطماطمايه مقطعه مكعبات كده ومتقشره، يعني انا مقشراها ومقطعاها مكعبات. عايزه تبشريها ابشريها، عايزه تضربها في الخلاط اضربيها، مش هتفرق كتير، بس عشان الطماطمايه بتحوش ايه الزفره بتاعه اللحمه. دي كده احنا بنضاعف الكميه بتاعه اللحمه المفرومه. العصاج بنزوده كده بالكميه دي، الملح بتاعه كده مظبوط. وهنا المكرونه بتاعتنا اهي، المكرونه بتاعتنا يا حبايب قلبي بتغلي، احنا هنسويها تسويه جامده جدا، يعني هنسويها قوي. بتاعه البشاميل دي بتستوي قوي. وهنا على العين التانية معانا يا حبايب قلبي جينا كده بدقيقه صغيره فيها معلقتين سمنه اهو. عايزه تحطي سمنه على زيت، عايزه تحطي زيت لوحده، عايزه تحطي سمنه لوحدها، براحتك يا حبيبتي زي ما تحبي. انا هحطهم كده علشان ايه؟ البشاميل انا بحب اعمل البشاميل عندي في البيت. طبعا فيه اجيال دلوقتي بيحبوا يجيبوا البشاميل جاهز، لا انا بحب اعمله في البيت زي ما ايه، زي ما اتعودنا وزي ما اتعلمنا ان احنا نعمله في البيت، بيبقى حلو جدا وموفر جدا. دول 4 معالق سمنه، ودول 4 معالق دقيق. ننزل كده ونقلب اهو على طول، علشان ايه؟ ما يتفتلش معانا، عشان
الدقيق ما يتكتلش. نفضل نقلب كده لحد ما ياخد لون. هنا هننزل على طول على البشاميل، على الدقيق بتاع البشاميل، واحمر واخد لون. ما نستناش ما ياخد لون يا بنات، ما نستناش ما يتحرق. هننزل عليه كده بمقدار كوبايتين لبن. نص الخليط هيبقى لبن، ونص التاني انا هعمله شوربه. احنا كنا دايما بنعمله بشوربه كده. وهنعمل ايه على السريع جري كده علشان التكتلات. بعمل البشاميل يعني بمزيج من اللبن، يعني خليط من اللبن على الشوربه، وتدوقيه ما هيبقى ما فيش بعد كده والله. بس ايدك على طول يا حبيبتي بالمضرب كده علشان ايه التكتلات. ننزل كده على طول على طول على طول. انا هديت النار، هشوف كده. والله ما فيش اطعم من كده. بننزل عليه شويه فلفل اسمر كده اهو. هنا لاحظوا ان فيه الشوربه يعني ايه فيها توابلها. شايفين؟ انا عايزاه كده، انا عايزاه كده، انا عايزه البشاميل بتاعي كده. شايفين؟ شايفين؟ انا مش عايزاه جامد قوي، انا عايزاه بالسمك ده، عايزاه بده. اطفي عنه كده اهو، اطفي عنه علشان ايه ما ينشفش مني وما يمسكش جامد. سيبه كده. وهنيجي نشوف اللحمه بتاعتنا اخبارها ايه. اللحمه المعصقه اهي، وده برضو شايفين؟ ده العصاج بتاعنا اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. برضو شايفين الكميه تضاعفت. وبعدين ايه، هنشوف الطعم بتاعها توابلها. والله العظيم خطيره خطيره خطيره. طعمها، شمين الريحه؟ طعمها وريحتها جميله. هطفي عنها برضه عشان ما تنشفش. هنا هنشوف المكرونه بتاعتنا. يعني الحفله دي كلها مستنيه المكرونه. احنا كده خلصنا البشاميل، خلصنا العصاج، مستنيين ايه؟ المكرونه. والمكرونه بتاعتنا احنا بنسلقها جامد جدا. يعني انا هشيل اللحمه دي كده من على العين دي، وهرجع تاني المكرونه على العين الكبيره علشان تستوي يا حبايب قلبي. عشان تغلي بقى وتستوي بسرعه. ايه يا بنات، فين الاشتراكات بتاعكم يا حبايب قلبي؟ اشتراكاتكم جدا، الاشتراكات بتاعكم وتعليقاتكم ولايكاتكم بتساعدني جدا. شايفين هنا المكرونه اهي اتسلقت لحد ما قربت تنشف خالص وشربت ميتها. شايفين اهي استوت يعني بضغط عليها كده استوت. هنشيلها كده ونصفيها. وهي يا بنات جبنا الصينيه بتاعتنا اهي، ونشيل كده. وهنيجي نحط كرنيب كده بشاميل اهو. ندهن كده بيه. ونفضي شويه مكرونه، هنفضي شويه مكرونه كده كميه كده اهي. ونيجي برضو ايه عليها كده. انا شايفين انا سايبه الفيديو يا حبايبي معاكم اهو. يا حبايبي هنا الطبقه التحتانيه انا عملتها ايه بالبشاميل اهي. شايفين مش مكتره المكرونه، واحده جنب واحده كده يا حبايب قلبي اهي.
عشان انا عايزاها احلى كده. وهنزل عليها باللحمه بتاعتنا. ادي عصاج اللحمه اهو. والله العظيم ريحته خطيره خطيره يا بنات، خطيره. انا بصوا انا بقول لكم وجربوها وهتحكموا انتوا، ما تشموا الريحه كده بتاعته وتشوفوا طعمه. يا حبايبي كده اهو، نوزعها كده بالتساوي عليها كلها. هي ممكن تكون الصينيه كبيره بس انا عايزاها تاخد راحتها في الغليان، عايزاها تغلي وتبقى حلوه كده، ما تفرش مني. شايفين يا حبايبي؟ انا هنا هحط على شويه جبنه كمان اهو، عشان هدلعها كده. شويه جبنه كده، اي نوع جبن انت عايزه تحطيه حطيه، يعني دي حاجه اختياريه ليكي. هاجي اهو، هاجي بقى انزل المكرونه بتاعتنا اللي فاضل منها. هحط برضو شويه كرنيب كده اهو بشاميل، وهقلبه كده اهو، اقلبه اهو يا حبايب قلبي فيها اهي، عشان اهو يا بنات. وكده هنزلها اهو يا حبايبي كده اهو يا حبايبي. هنا انا حطيت البشاميل اللي فاضل على الوش اهو يا حبايب قلبي كده. هسويه، انا قلت لكم كان ممكن تبقى في صينيه اصغر، بس انا عايزاها تاخد راحتها وتغلي مع البشاميل مع اللحمه المفرومه مع الجبن مع الحاجه براحتها كده، مش عايزه حاجه تقع منها. احنا نسوي الشاي كده يا حبايبي خالص اهو كده اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، جميله جميله جميله. الف هنا اللي يشوف يا حبايبي، والف هنا اللي ياكل. هنا نوع جبن عندك، جبنه رومي، جبنه موزاريلا، جبنه اي حاجه، انا بحط على الوش كده في البدايه لان انا بشغل الفرن من تحت، وبعدين بحط الشوايه عشان ما اطلعهاش، عشان تفضل في درجه حراره الفرن زي ما تحبي يا حبيبتي. اي نوع جبن حطيه عليها، انا ما بحطش بيض يا بنات، انا بحط الجبن دي كده. شايفين بزود جبن كمان عشان ما يطلبه المستمعون عايزين جبن اكتر. هنا بقى هنكون مولعين الفرن يا حبايب قلبي، وندخلها فيه ونشوفها كده بعد ما تطلع من الفرن. هنا يا حبايبي انا هكون مولعه الفرن على درجه 180، وهقول لكم برده مش هقول لكم مده قد ايه، لسبب لان فرن عن فرن بيختلف. انا فرن ممكن تقعد فيه نص ساعه، فيه ممكن تقعد اكتر، فيه اقل، على درجه حراره الفرن بتاعك انت، لان فيه فرن بتبقى نار شديده. فهنا انا هحطه على الرف الوسطاني كده على درجه حراره 180 يا حبايب قلبي. حبايبي شايفين طلعناها اهي من الفرن، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربنا يحسن ختامها يا رب. هستنى عليها شويه كده اما تهدى، عشان لسه بتغلي، اما تهدى شويه كده واقطعها اهو يا حبايبي كده. هشوفها اهو كده، ربنا يحسن ختامها يا رب، ربنا يحسن ختامها. سايحه ونايحه. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ شايفين شايفين البشاميل سايحه ازاي في البشاميل يا حبايبي؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، سايحه خالص. والجبنه شايفين يا حبايب قلبي؟ شايفين الجبنه عاملاها ازاي؟ مسيحاها خالص، الجبنه مسيحاها بطريقه جميله.